مهندس دولة، entrepreneur de bateaux، وتندير دكتوراه في l'aménagement des États. حاصل على عدة ميداليات، وآخر منصب هو والي جهة. عندي كل ما يثبت ذلك. ما خلاو ما داروا فيا المافيا. منين خرجت سرقوني في الخيرية. المحسنين كلهم اللي اتصلوا بيا سرقوهم في الخيرية. عبد الفتاح ودي ولد الحاج محمد بالعربي، الرئيس سابقا نتاع فاس، حاصل على 36 ميدالية، ولد حادة بنت علال الوديي بنت علال فاسي الزعيم. عبد الفتاح ودي حاصل على 15 دبلوم جيد جدا. آخر منصب والي جهة سابقا تحت رقم 73817. مهندس دولة، l'aménagement des États. 2021 حاصل على certificat بأنني B تحت رقم 07 07 65 57 98 في مونفلوري. انا هو اللي كنت طحت في l'R9، داروا لي عمليه، قطعوا لي جوج رجلين وضربوني بالطوموبيله من الخلف في فاس قدام la gare وقطعوا لي رجلي. ماشي مغاربه، كوموندو. وخرجت في شوف تيفي، شافوني كلشي. Il suffit de taper 07 07 65 57 98 في الفيسبوك، غتخرج لكم قصه، لا سيما ان زوروها. دوزت 3 سنين في الخيريه، بريت شي شويه، عطاوني شهادة طبية بانني بكامل قواي العقلية ونخرج نتزوج. مشيت كريت هنا في الدار البيضاء، حي المحمدي، هنا حدا الملعب. سرقوا لي pochette في 26 في رمضان، فيها ال permis وفيها الوريقات ديالي وفيها l'assurance، حدا بنينا الطاكسيات نتاع الجديدة والطاكسيات تاع الحي المحمدي. انا معروف، ندوز 20 عام وانا هنا. مهندس دولة، entrepreneur de bateaux، وتندير دكتوراه في l'aménagement des États. حاصل على عدة ميداليات، وآخر منصب هو والي جهة. عندي كل ما يثبت ذلك. ما خلاو ما داروا فيا المافيا. منين خرجت سرقوني في الخيرية. المحسنين كلهم اللي اتصلوا بيا سرقوهم في الخيرية. عصابة كونوا جمعيات تحت لواء بدون رخصة وبداو تيكريسيو فيا وانا محبوس. اتصلوا بيا ما يزيد 1,000,000 محسن فهاد الرقم هذا، كلهم سرقوني، كلهم كريساوني. منين خرجت اتصلت بيا العصابة نتاع بوهراني احمد في الحفرة بن سليمان، كريت عنده السفلي ب 14,000 ريال. تنويم المغناطيسي، سناوني على 1,000,000، سلفتها له، قال لي يخدم بها، صدق سرقني. درت المحامي روحو، صدق داخل معاه في الجمعيه، دالي 1,000,000 ديالي و50 درهم في النهار. بغاو يقتلوني ويديروني بزربيه ويدفنوني في triporteur. جيت هنا للدار البيضاء، كريت، ما خليت فين كريت. طحت في كورونا. كورونا عندي شواهد طبية بانني سلبي وبانني خالي من الامراض، diabétique فقط. بقيت محاط ومحاصر في سيدي مومن وبورنازيل عام، من le mois 2 حتى le mois 2. دابا تحيد الحصار، مازال عندي الشهادة الطبية بأنني ما فيا كورونا، ما فيا شي مرض. ما ضربوليش الحقنة ديال المضاد نتاع كورونا. هزيت حوايجي، مشيت نشري triporteur، صبتهم لحد ما تيتكاتبوش. بغيت نسافر، جيت لهنا، شدني القايد والمقدم والبوليس، قالوا لي سير للبليصه نتاع التيرا، تما غادي يجي الكار لا بغيتي تسافر، تما جلس على حسابنا. البوليسي حميد والمقدم اللي كان دابا عاد بن والقايد. جيت لهنا، سمعت الاوامر قريب للطيران، وانا راني ولد عائلة وغير هاد شوف. دابا انت كتسنى في الكار باغي تسافر؟ لا محسنين لا جمعيات، عمرها ما اتصلت بيا شي جمعيه، عمر شي مرة ما جات وحنت عليا. الشتا والبرد، كورونا كاملة كامله، كاس الماء تنشريه، كاس الماء تنشريه. وعندي عده شكايات بال SOS. كانوا قبل ما يتقطعوا لي رجليا كانوا تيوقفوني وما تيخليونيش نسافر، لانني كنت مكافحة المخدرات سابقا وانا ما بقيتش، مستقل. ما خلاو ما داروا فيا. طوموبيله سرقوها، داوها ال R9 الخيرية العين قادوس، كلها فكوها pièces. دايوو اسبيرو داوها الفوريان د الورده جديده. الموتورات ديالي هرسوهم، en panne، عام وانا en panne. رجيلات باغيين يسرقوهم. Les portables ديالي تسرقوا. كاس الماء تنشريه. عمر شي جمعية ما وقفات عليا، عمر شي محسن ما جا عندي وبدا تيبكي، عمر ما عطني. تنطلب سكن بوسيلة تنقل. تنطلب المحسنين اللي ما تيبيعوش يشريو. راه ربي قالها في القران: يتراءون ويمنعون الماعون ولا يحضون على طعام المسكين. هي هذه، تيبقاو يبانوا يبانوا، ما تيخليو محسنين يديروا عمل ديالهم، ما تيخليو الطعام يوصلك وتيبغيو يبانوا. انا اللي تنهضر، تنهضر مع المحسنين لوجه الله ينقدوني، دايزه فيا. والقران شي يقول؟ لا حرج على الأب. فين نعس وشي وسيلة تنقل؟ هذا حرقوه وهذا خسروه، والكروسه سرقوا لها الرويضه. انا مرمي ووالي جهة سابقا وما كنتش في المغرب، عمري ما خدمت في المغرب. خدمت في قطر، خدمت في السعوديه، خدمت في هونغ كونغ، خدمت في اسطنبول، خدمت في ليبيا، خدمت في تونس، خدمت في الامارات، خدمت في الولايات المتحده. ما عندك لا تقارير؟ ومزورين كلشي. قلت لك الرقم ديال البطاقة الوطنية ديالي وعده اختطافات قيصريه. الرقم البطاقة الوطنيه؟ D 4 7 0 1 2 2. رقم البرلمان 20449. كل اللي مزور، 20 عام وما تيزوروا، واللي شاكي بيهم minable تيهدوني بالخيريه لحسابهم الخاص. نقدوني، نقدوني، نقدوني.